الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ليوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله جل وعلا أن يرزقني وإياكم في هذا المجلس العلم النافع، وأن يتبعه بالعمل الصالح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ونشكر الله جل وعلا أولا وآخرا على تيسير هذا اللقاء وهذه الدورة، ثم نثني بالشكر على فرع وزارة الشؤون الإسلامية بمنطقة عسير، وكذلك بالتعاون مع جمعية الدعوة والإرشاد بأبها. ونسأل الله جل وعلا أن يوفق الجميع ويسددهم ويتقبل منا ومنهم. ونحمد الله جل وعلا وإياكم على نعمة الأمن والإيمان. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وولاة أمرنا لما يحب ويرضى، وأن يحفظ علينا في بلادنا هذه الأمن والإيمان والسلامة والإسلام، وأن يجنبنا وإياكم هذا الوباء، وأن يرفعه عنا، وأن يشافي مرضى المسلمين، ويثيب من جاءه أجله في ذلك، إنه ولي ذلك والقادر عليه. في هذا اللقاء أو في هذه الدورة المختصرة اقترح الأخوة المشرفون، وكذلك نثني بالشكر على إمام المسجد الشيخ حمزة بن سعد الحجري والأخوة القائمين على هذا الجامع المبارك، ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله. هذه الدورة هي مداخل العلوم، وحقيقة المداخل العلوم لا تكفيها محاضرة واحدة ولا جلسة بين يعني صلاتين. الآن سنجد عندنا تقريبا يعني مقتطفات من بعض الأمور التي يعني ينبغي لطالب العلم أن يطلع عليها، وأن يكون على دراية مسبقة بها عندما يهم وينوي أن يخوض في كتب الاعتقاد. هذه الدورة تقريبا أو هذه الجلسة ممكن يعني إذا أعطيناها حقها تأخذ منا 5 ساعات، ولكننا نحاول إن شاء الله نختصرها. يعني في بعض الشرائح نتجاوزها، ولا تقريبا فوق 30 و 36 شريحة. نحاول أن يعني نعرضها عرضا سريعا، ما كان واضحا بينا يعني نتجاوزه، وما كان يحتاج إلى شيء من الشرح لا نشرحه شرحا طويلا، وإنما يعني إشارات وعلامات لعل الله عز وجل أن ينفع. هذه الدورة نسميها مدخل لعلم العقيدة، ونسميها رحلة بين أبواب العقيدة، حتى لأن الإنسان لما يقرأ في فن من الفنون يعني ينبغي له أن يسلك سلما معينا فيه ومداخل يتعرف من خلالها على أبواب هذا العلم وعلى أصوله، ثم بعد ذلك يأتي التدرج والسلم العلمي في الترقي في هذا العلم من مرحلة أدنى إلى ما هو أعلى منها. طيب، ما نطيل في المقدمات، بعض التعريفات نتجاوزها. نبدأ أولا إلى ما يتعلق بأهمية علم العقيدة. يشير أهل العلم رحمه الله أن شرف العلم تبع للمعلوم فيه، فأنت إذا تدرس وتتعلم العقيدة ففي ماذا تبحث العقيدة أو التوحيد أو الإيمان؟ هو يبحث فيما يتعلق بذات الله جل وعلا وأسمائه وصفاته وأفعاله، فهذا علم شريف. فالعلم هنا يشرف تبعا للمبحوث فيه أو المعلوم فيه، مثل سيرة النبي عليه الصلاة والسلام والأحاديث النبوية تبحث في من؟ في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام وأقواله وأفعاله صلى الله عليه وسلم وتقريراته. فكذلك هذا العلم ماذا يشرف؟ كذلك القرآن يشرف لأنه كلام الله جل وعلا، والتفسير وما شابه ذلك. فهذا يعني في شرف هذا العلم أن هذا العلم، علم الاعتقاد أو علم العقيدة، يبحث فيما يتعلق بذات الله جل وعلا وأسمائه وصفاته وأفعاله سبحانه وتعالى. وكذلك هذا العلم ويكنى عن التوحيد، أو يسمى في النصوص الشرعية والخاصة القرآن بالعبادة والعبودية والتعبد، أنه الغاية من الخلق، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال ابن عباس إلا ليوحدون. أول واجب وآخر واجب على العباد: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله، الحديث. ومن كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. فهو أول واجب وآخر واجب. هذا عند أهل السنة والجماعة خلافا للمتكلمين. أول دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام: أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. زبدة الرسالات كما في آية النحل: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. قبول العمل: لئن أشركت لا يحبطن عملك. الشرك ضد العقيدة وضد ماذا؟ التوحيد. من عمل عملا أشرك معي في غيري تركته وشركه.
ولذلك العقيدة الصحيحة الأصل واللازم أن يتبعها العمل الصحيح السليم من الشرك الأكبر والشرك الأصغر ومن البدع بأنواعها. أيضا كذلك من أهمية علم العقيدة والعقيدة دخول الجنة. طبعا هناك عند فرق بين علم العقيدة والعقيدة. علم العقيدة يعني الوسائل والطرق والتي تدخل بها إلى علم الاعتقاد. العقيدة هي نفسها ذاتها المسائل وما شابه ذلك، فبينهما يعني في هذا العرض خصوص وعموم. طيب، دخول الجنة والنار، دخول الجنة والنجاة من النار. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة، من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة، من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. إذا هذا يدل على شيء من أهمية يعني علم الاعتقاد وغيرها من هذه الأشياء المهمة، عصمة الدم والمال، السعادة والطمأنينة. من ثمرات وأهمية علم الاعتقاد الثبات، يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت، قيل القول الثابت هو لا إله إلا الله، قيل هو القول الحق والعمل الحق وما شابه ذلك. عمارة الأرض من أهمية العقيدة الصحيحة هي تعمر بها الأوطان. يا إخوة، العقيدة الباطلة لا تبني أوطانا، العقيدة الباطلة الفاسدة لا تبني أوطانا، وإن بنت أوطانا تزول. يعني شوف الآن أكثر الفرق الضالة القديمة والمعاصرة ما تعرف مبدأ الجماعة، يعني ما تقر به، ما تعتني به، ما تعتني بالالتفاف على ولي الأمر والاجتماع على كلمته والسمع والطاعة له. حتى الليبراليين والعلمانيين كل هذا، ترى هذه كلها بل يعدون هذا شيء من الجاهلية، ويعدون شيء هذا من التنقص، وهي من مسائل الجاهلية الأولى. فعمارة الأرض ما تنبني إلا على الإيمان الصادق والعمل الصالح. لذلك المنافقون لما أرادوا أن يبنوا المسجد وهو رمز الحضارة على النفاق ما وفقه، والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. هذه الهمم والنوايا عندهم والغايات من بناء ذلك المسجد. الرد على شبهات الملحدين والكافرين، هذه من أهمية علم الاعتقاد وأهل الضلالة. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. طيب، هذا العلم، علم الاعتقاد أو علم العقيدة، أطلق عليه أسماء عبر التاريخ، يعني منذ نشوء هذا العلم. طبعا هذا العلم يا مشايخ ليس حديث العصر ولا حديث يعني عهد الصحابة، هذا أصوله من لدن الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. لأن هناك أصول يجتمع عليها الرسل عليهم الصلاة والسلام، أصول العقائد وأصول الشرائع يجتمع عليها الأنبياء والرسل، كما قال صلى الله عليه وسلم: نحن معشر الأنبياء إخوة لعلات، ديننا واحد وشرائعنا ماذا؟ شتى، وكما قال صلى الله عليه وسلم. فالنبي عليه الصلاة والسلام جاء بهذه العقيدة. ولذلك حتى لما حصلت الفتنة في عهد الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله، ووجد الإمام أحمد بن حنبل تمكينا له من الله عز وجل في الفتنة في محنة خلق القرآن وما شابه ذلك، لما تكلم شيخ ابن تيمية رحمه الله قال: وهذه يعني المنزلة العالية والمرتبة والشهرة اللي حصلت الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله لم يأتي بشيء من عنده، بل هي عقيدة الشافعي قبله وعقيدة مالك وعقيدة أبي حنيفة وعقيدة الصحابة، وجاء بها الرسول عليه السلام. ولكن لما ثبت الإمام أحمد ولم يتنازل وغلب بالحجة، جعل الله له سبحانه وتعالى مكانه، كما قال بعضهم يعني اثنان في الإسلام: وقفة الإمام أحمد في المحنة كوقفة أبي بكر في حروب الردة. فهناك مسميات لهذا العلم. هذا العلم مطلق عليه مسميات، منها مسميات مقبولة تتوافق مع النصوص الشرعية مع المسميات الشرعية. هناك يعني أسماء أطلقها عليها السلف رحمه الله وألفوا فيها، وهناك أسماء يعني تعتبر مردودة، ليس يعني صائبة في إطلاقها على العقيدة وعلم الاعتقاد. من الأسماء المقبولة الفقه الأكبر، الاعتقاد ينسب إلى أبي حنيفة كتاب الفقه الأكبر، وبعضهم لا يرجح هذا. كتب تسمى الاعتقاد مثلا زي كتاب اللالكائي شرح اعتقاد أهل السنة والجماعة، الصابوني اعتقاد أهل الحديث، الإيمان لابن منده وغيره، التوحيد لابن خزيمة وغيره، الشريعة الآجري، السنة الإمام أحمد الآجري وغيرهم، الإمام أحمد بن أبي عاصم وغيرهم من السلف رحمه الله. أصول الدين مختلف فيه، أصول الدين يعني أول من أطلق والله أعلم لفظ أصول الدين على العقائد وأبو الحسن الأشعري، والشيخ ابن تيمية رحمه الله له كلام كثير في هذا، في جواز يعني إطلاق مصطلح أصول الدين. فبعضهم يفهم منها أن هناك أصول وهناك فروع في العقائد، ويحاول يطبق عليها أصول الفقه وفروع الفقه، وهذا ما ينطبق على الاعتقاد. ولكن هناك يعني الأقرب تسمى يعني خبرية وعملية. يعني هناك في الدين أشياء عملية وأشياء خبرية. ليش هذا الضابط ما ينتظم أحيانا؟ مثل الصلاة، أين تضع الصلاة؟
إن جعلتها في الفقه فهي أصل من أصول الإسلام، الركن إيش الثاني. وإن جعلتها عقيدة عندها أحكام فقهية في أبواب الطهارة والصلاة اللي هي الصلاة. نعم. ولأهل العلم كلام في هذا الجانب، وإن كان أصبح هذا المصطلح يعني دارجا حتى على لسان شيخ ابن تيمية رحمه الله وابن القيم وغيره، أصبح يعني كالمشهور، كان يحتاج إلى تفصيل. وهناك أيضا كذلك أسماء مردودة لهذا العلم وهذا الفن، منها يسمونه علم الكلام، وهذا يعني أطلق عليه المتكلم ولم يطلق عليه السنة علم العقيدة علم الكلام، وإن أصبح بعض المتأخرين يتوسع في هذا. وعلم الكلام هو تقريبا سيأتينا تعريفه في موطنه حتى ما نتعجب من لفظ الشيخ ابن تيمية. الفلسفة بعضهم يسمي قسم العقيدة مثلا في الجامعات قسم الفلسفة، وبعضهم يسميه الميتافيزيقيا اللي ما وراء الغيب. والفلسفة أيضا تعتمد على العقل، ما تعتمد على الوحي، خاصة متأخر الفلاسفة من بعد أرسطو ومن بعد ذلك. التصور الإسلامي، بعض المفكرين المعاصر يطلق على التصور الإسلامي. العقيدة ما هي تصور، العقيدة حقائق وأدلة. نعم. أيضا كذلك هناك طالب العلم ينبغي له أن يلم بعض المصطلحات في الاعتقاد تمر عليه، مثل مصطلح البدعة. الشاشات واضحة معكم الشاشات ولا ما هي واضح، ولا لا تركبوا النظارات يعني؟ طيب، البدعة كل ما أحدث على خلاف ما كان عليه النبي عليه الصلاة والسلام وأصحابه من عقيدة وعمل. سنفد البدعة في آخر الشرائح بكلام. مثلا مصطلح البدعة، الكفر أنواعه، يمر معك في العقيدة الكفر وأنواعه. شو ماذا يقول ابن حزم؟ وهو في الدين صفة من جحد شيئا مما افترض الله تعالى الإيمان به بعد قيام الحجة عليه ببلوغ الحق إليه بقلبه دون لسانه، أو بلسانه دون قلبه، أو بهما معا، أو عمل عملا جاء النص بأنه مخرج له بذلك عن اسم الإيمان. وسيأتينا قواعد في التكفير. الشرك ونوعه، الشرك في أصله في تعريفه التعريف العام الذي يشمل نوعيه: مساواة غير الله بالله فيما هو من خصائص الله. نعم. وعليه يتفرع الشرك في الربوبية، في الألوهية، في الأسماء والصفات. النفاق ونوعه: إظهار ما يوافق الحق وإبطال ما يخالفه. علم الكلام هذا من أجمل التعريف الشيخ ابن تيمية رحمه الله. ماذا قال ابن تيمية في علم الكلام؟ قال: حقيقة عرفية، يعني تعرف عليه متكلمون، في من يتكلم في الدين بغير طريقة المرسلين. هذا من أجمع، وهذا المرجع عندك مجموع الفتاوى المجلد 12 صفحة 461. الفلسفة أصلها وأطوارها أحيانا يتكلم عليها، لكن في كتب الاعتقاد يعني التأصيلية لا يعرجون عليها أحيانا، لكن في الردود وفي ذكر أصول المخالفين كالجهمية والمعتزلة والأشاعرة وغيرهم. الفلسفة أصلها وأطوارها هي النظر العقلي متحرر من كل قيد وسلطة تفرض عليه من الخارج، بحيث يكون العقل حاكم على الوحي والعرف ونحو ذلك. التأويل، دائما يقول لك التأويل المتكلمين التأويل أهل العلم له 3 معاني: معنيان سلفيان: التفسير والحقيقة التي يولي إليها الكلام. التفسير كقول ابن جرير: تأويل قوله تعالى، يعني تفسيره، اللهم علمه الحديث علمه التأويل، اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. وأيضا يطلق التأويل عند السلف رحمهم الله بأنه يعني حقيقة ما يقول عليه الشيء. فالخبر تأويله وقوعه. قال الله عز وجل عن يوسف: قال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. والفعل والأمر تأويله الفعل، والنهي تأويله الترك. قالت عائشة رضي الله عنها لما نزل سورة النصر، قالت: فكان صلى الله عليه وسلم يجعل ذلك في ركوعها، أي سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. قالت: يتأول القرآن، يعني يعمل به وينفذ الأمر فيه. وهناك معنى عند المتأخرين وهو صرف اللفظ عن ظاهره لقرينة، صرف اللفظ عن ظاهره لقرينة، أو صرفه عن دليل راجح إلى مرجوح. فإن كانت القرينة صحيحة معتبرة فهو تأويل سائغ يؤخذ به، كأن يكون له أصل في الكتاب أو السنة أو في الإجماع أو في لغة العرب. وإن كانت القرينة غير يعني صحيحة فهو في الحقيقة تحريف وليس تأويل. وذلك ابن تيمية رحمه الله لما جاء في الوسطية نص على التحريف ولم ينص على التأويل، فلما قيل له في مجلس المجادلة في الوسطية بين لهم ذلك، قال يعني أن التأويل لم يكن له قرينة صحيحة معتبرة، فهو في الحقيقة يعني جرأة على النصوص الشرعية، وهو في الحقيقة تحريف لها. المجاز، وهذا باب آخر يعني يعرج عليه في الأسماء والصفات لما يتكلم المتكلمون، استعمال لفظ في غير موضع له في الأصل لعلاقة بين المعنيين مع قرينة مانعة من إرادة المعنى الأصلي. وهذا الأقوال فيه
يعني تبحث على وجه الإجمال والتفصيل، يتكلم عليه أهل القرآن في علوم القرآن، ويتكلم عليه المفسرون، ويتكلم عليه الأصوليون أهل أصول الفقه، ويتكلم عليه أيضا أهل العقائد، وأيضا كذلك اللغة. وإن كان بعض شخص ابن تيمية رحمه الله يشير إلى أن لفظ المجاز هو مما أحدثه المعتزلة، وإلا العربي بسليقته ولغته يعرف مراد المتكلم. فلما تقول إن محمدا أسد، العرب ما يقول لك أسد مجاز ولا حقيقة، يعرف أن قصدك الشجاعة والقوة، ما يحتاج تقول له هذا حقيقة ولا هذا مجاز. طيب، تاريخ التدوين في العقيدة. التدوين في العقيدة الإسلامية مر بمراحل عدة. طبعا في عهد النبي عليه الصلاة والسلام وعهد الصحابة كانت الآيات تنزل والقرآن يتلى والنبي عليه الصلاة والسلام يتحدث، والصحابة رضي الله عنهم وارضاهم يعني يبادرون إلى العمل بالنصوص. وذلك في كلام للشيخ عبد الله البسام رحمه الله لما كان يتكلم عن قضية الاختلاف في نظر الصحابة إلى مرتبة الحكم، كان يتكلم يقول الصحابة رضي الله عنهم وارضاهم لم يكن في الغالب ينظرون إلى مرتبة الحكم إلا عند وقوع المخالفة. يعني مثلا ما يقع إنسان في مخالفة ينظر هو حرام ولا مكروه ولا مستحب، لكن الأصل ينطلقون إيش؟ إلى العمل. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم إيش؟ الخيرة وإيش؟ فالصحابي ما هو مثل حالنا الآن تقول واجب ولا مستحب ولا سنة عشان يعني أعمل ولا أخفف العمل. الصحابة ما عنده، ينطلقون إلى العمل. يا يحيى خذ الكتاب بقوة. فعلم الاعتقاد في العصر الصحابة والنبي عليه الصلاة والسلام يعني ما صنف، كان القرآن يكفي والسنة واضحة بينة، والعرب بلغتهم يفهمون النص الشرعي البليغ العظيم. بعد ذلك لما ظهرت الفرق الخوارج أو رؤوس الفرق الخوارج والشيعة، لم يبدأ أهل السنة بالتصنيف التأصيلي في المسائل، وإنما بالردود. كل ما ظهرت بدعة أو بدعتين صنفوا وردوا عليها، مثل شوف الرد على الزنادقة الإمام أحمد، الرد على الجهمية الإمام البخاري، الرد على البشر المريسي الدارمي وغير ذلك من الكتب اللي فيها توحي إلى الردود. بعد ذلك انتقل علماء أهل السنة إلى التصنيف في المسائل المشهورة التي اشتهر فيها الخلاف ووقع فيها خلاف، وبدأوا يذكرون المسألة ويذكرون أدلتها من الكتاب والسنة وإجماع الأمة، وهي ما تسمى بكتب إيش؟ السنة. كتب إيش؟ السنة. إذا انتقلنا من كتب الردود إلى كتب إيش؟ مسمى إيش؟ السنة. وعندك أسماء كثيرة، أبي بكر بن أبي عاصم، والسنة الإمام أحمد قبل، وعبد الله بن أحمد والمروزي وغيرهم والخلال وغيرهم منها. ثم بعد ذلك سميت الكتب العقيدة بكتب إيش؟ الاعتقاد. الشريعة والاعتقاد. الشريعة والآجري تفسير 360، الإبانة عن شريعة الفرق الناجية بالبطة وما شابه ذلك. بعدين بدأ التصنيف بمسمى إيش؟ الاعتقاد. كان الأولى السابقة المشهور الاعتقاد وليس العقيدة. طيب، ثم ظهر مصطلح الاعتقاد في أوائل القرن الخامس، فكتب اللالكائي شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة. الكتب السابقة هذه كلها كان السلف رحمهم الله يذكرونها بالأدلة وبالأسانيد، حدثنا فلان عن فلان، ويذكر لك تفسير الآية ويذكر لك الحديث. بعد ذلك يعني ضعفت الهمم ولجأ الناس إلى الاختصار، فذهبت الأسانيد والاعتناء بالرجال في ذكر أدلة كتب الاعتقاد، وبدأوا يعني يركزون على المتن وعلى الكلام محررة من أدلة، وإن كان منطلقا يعني من أدلته. وسيأتينا في موطنه أن الميزة بين المصنفين في أبواب الاعتقاد وبين المخالفين أن المصنفين في أبواب الاعتقاد يلزمون الألفاظ الشرعية. لذلك تجد مثلا ألفاظ ابن تيمية في الواسطية ومن قبله ومن بعده تجد فعلا يأتي بألفاظ في العقيدة توافق مع النص الشرعي كأنها كلمات من الكتاب أو من السنة، سواء باللفظ أو بالمعنى. بينما غيرهم لا، يأتيك مصطلحات فلسفية وألفاظ كلامية وصوفية وما شابه ذلك. نعم. هذه مراحل. بعد ذلك جاءت كتب شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله التي حقيقة في الحقيقة خاصة مجموع فتاوى ابن تيمية، المجلدات الأولى 12 الأولى منها، ورسائل شيخ ابن تيمية جاءت حقيقة وكأنها شاملة لجميع كتب لجميع رسائل الاعتقاد السلف رحمه الله، جامعة لها ومبينة لها وشارحة لها ويعني مظهرة لها حتى بأدلتها واستنباطاتها العقلية والنقلية، ولم يعرف عنه رحمه الله بأنه خالف في أصل من أصول أهل السنة والجماعة.
بعد ذلك هذا السبر التاريخي لما يتعلق بالتدوين في كتب العقيدة. نأتي بعد ذلك إلى مناهج المصنفين في العقيدة. اتبع أهل السنة والجماعة المناهج المصنفين منهجا ثابتا في تدوين مسائل الاعتقاد، ألا وهو إثبات هذه المسائل بأدلة من الكتاب والسنة وإجماع الصحابة. يعني مثلا خذ كتاب الشريعة الآجري، خذ كتاب مثلا شرح أصول أهل السنة لللاكائي، يقول لك مثلا باب إثبات العلو لله جل وعلا، أو باب مثلا فضل الصحابة، قال الله، يعطيك 15 آية، قال صلى الله عليه وسلم 20 حديث، وقال أبو بكر كذا، وقال عمر كذا، يبدأ بالخلفاء الراشدين، وقال عثمان، وقال علي، ثم يأتي بأقوال التابعين، ثم تابع التابعين، ثم يأتي بأقوال الأئمة الأربعة. كل هذا إيش؟ من باب إيش؟ حشد الأدلة. قال صلى الله عليه وسلم من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. لذلك يحرص هؤلاء المصنفون على أن يثبتوا يعني هذه العقيدة من النصوص الشرعية، من كتاب والسنة والإجماع، وكذلك من كلام الصحابة والقرون المفضلة والأئمة المشهورين. فكانت هذه طريقة إيش؟ السلف الصالح أهل السنة والجماعة في التأليف: الكتاب، السنة، الإجماع. وأيضا كذلك سيأتينا في الأدلة الأصلية والفرعية. أيضا أهل السنة والجماعة كانوا يتبعون ذلك بشيء من الأدلة العقلية والفطرية، لأن المخالفين يتهمون أهل السنة بالجمود، وأنهم نصيون، وأنهم غير مفكرين، وأنهم لا يعرفون العقل أو يصادمون العقل. هذا غير صحيح، هذا غير صحيح. السنة والجماعة شوف رد الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله على الزنادقة، رد الدارمي على الجهمية وإلى آخره. أبدا الأدلة العقلية واضحة، لكنهم لا يفرطون فيها ولا يقدمونها على النص الشرعي ولا يحكمونها على النص الشرعي. هذا الفرق. نعم. بعد ذلك أصبح هذا صفة لأهل السنة على خلاف المبتدعة، قواعد في الجدل ومنطق ولمسائل الاعتقاد ومصطلحات فلسفية وكلامية، وأحيانا تجد المتن، وهذا من واقع الاستقراء، تجد متن في العقيدة كامل ما يذكر المصنف فيه إشارة لحديث أو لآية. لماذا؟ لأن هذا وحشة من النصوص، نسأل الله السلامة والعافية، وبعد عنها. بل بعضهم حتى يعني مبتدعة ليس يعني ذا علم في علم السنة النبوية وحديث النبي عليه الصلاة والسلام، فلا يحيط بها علما لا دراية ولا رواية. وهذا له يعني مواطن كثيرة يعني في علماء أهل الكلام. طيب، من الأشياء التي يعني يشار إليها أننا نحاول نعرف مجملا بأهل السنة، نقول عقيدة أهل السنة والجماعة أو العقيدة الإسلامية. طبعا أهل السنة والجماعة هم خلاصة أهل الإسلام. أهل السنة والجماعة هم خلاصة أهل الإسلام، وهم يعني صفو الإسلام وأهله. ولذلك لماذا العداء الآن في العالم كله على أهل السنة؟ لأنهم هم بقية أصل الإسلام وخلاصة الإسلام، بينما المبتدعة المنحرفين يمكن لهم في الأرض ويحشرون بدعهم ويجتمعون عليها، بينما تكون الحرب العالمية خاصة منصبا على أهل السنة والجماعة. فلذلك الشخص يعني بعضهم يدخل مثلا في دراسة الأديان أو في دراسة الفرق أو في دراسة كتب الاعتقاد ولم يحط علما بعقيدة أهل السنة والجماعة ومنهجهم، وهذا خطأ يعني خطأ في التأصيل وفي الدراسة. ولذلك بعضهم يعني كالشهرستاني رحمه الله الأشعري وغيرهم من المتكلمين في هذا الجانب يقرأ في كتب الشيعة ويقرأ في كتب المعتزلة وكتب النصراني، ثم بعدين يجي يبغى يألف السنة، ما خلاص اختلطت عندها المفاهيم والمبادئ والمعلومات. نعم. وبعضهم يغرق كثيرا في البحث في الطوائف، وهو لم ينطلق في الأصل من عقيدة السنة والجماعة. كان الأصل أن تحيط علما بأصول دينك وأصول السنة والجماعة ومناهج الأئمة، وبعدين تبدأ إيش؟ تقرأ يعني للمخالفين حتى تكون القاعدة عندك يعني قوية يعني عظيمة. وغالبا ترى أهل السنة والجماعة أو غالبا يعني علماء أهل السنة والجماعة إذا أصلوا المسائل العقدية يشيرون إلى المخالفين فيها ويشيرون إلى الرد عليهم، إما إجمالا وإما تفصيلا، إما إجمالا وإما تفصيلا. ولذلك أحيانا يعني كان الأول مثلا نعرف بالمعتزلة والجهمية، لكن هذه لها يعني طريقها وتفصيلها، لأن كتب الاعتقاد هذا هناك فن آخر يسمى في علم الاعتقاد فن الفرق هذا متخصص، مثل ما يدرس عندنا في الجامعة في الماجستير وفي البكالوريوس مادة دراسات في الفرق الإسلامية، مادة الفرق مثل في الماجستير، في مثل مناهج المصنفين في الفرق في الدكتوراه، هذه متخصصة. لكن أهل السنة والجماعة لا يذكرون قصدا لذاتها في متون العقيدة، وإنما لما مثلا يذكر لك صفة العلو يقول لك وخالف فيه مثلا الجهمية والمعتزلة ومتأخرة الأشاعرة، ويعطيك الدليلين ثلاثة لهم ثم يرد عليها
لا مسترسلا ومفصلا فيه، لأن هذا له مجال يعني آخر. أما الفرقة نشأتها وتطورها وكيف خرجت وأسباب خروجها فهذا له يعني عالم أو له فن دراسة الفرق. أصل التسمية ومشروعيتها، أهل السنة والجماعة تسميتهم يعني أهل السنة والجماعة. من أين أتينا بهذا اللفظ؟ هل هو لفظ مبتدع؟ لا، السنة ورد في الكتاب والسنة، والجماعة ورد الاجتماع والجماعة في الكتاب وفي السنة. نعم، يعني مثلا الآيات الأمر باتباع النبي عليه الصلاة والسلام وطاعته، هذا في اتباع السنة، تحذير من مخالفته يرحمك الله. صار اتباع النبي عليه الصلاة والسلام اتباع الكتاب وطاعة الآيات. ورد مصطلح في السنة النبي عليه الصلاة والسلام فصار اتباع القرآن الوصف مذكور. ثانيا دلالة السنة، يعني مثلا واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا، هذا يشير الاجتماع وما شابه ذلك. عليكم بسنتي أنا أمركم ب5 كلمات أمرني الله بهن الجماعة. فأهل السنة والجماعة إنما سماهم الرسول عليه الصلاة والسلام يعني بذلك. ثالثا آثار الصحابة والسلف. الصحابة والسلف لهم آثار تدل على هذه التسمية، كقول ابن عباس يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، قال ابيضت وجوه أهل السنة ابيضت وجوههم، فأما الذين ابيضت وجوههم فأهل السنة والجماعة، وأما الذين اسودت وجوههم فأهل البدعة إيش والضلالة. وأيضا هناك يعني كلام كثير للسلف كما يطلع معكم يعني في الشاشات. نأتي أيضا إلى معنى السنة. السنة هي الشريعة، وهي ما شرعه الله ورسوله من الدين. كثير من الناس ينحى منحى آخر، يعني سبحان الله يحاول يفسر السنة بما هو عليه هو، وأحيانا ما يكون هو على السنة الصحيحة. واضح؟ مثل بعضنا أن يروح يتصرف وكأنه يمثل الإسلام، وأصلا الإسلام في حياته ناقص. الشيخ سامي تيمي رحمه الله لما رد في الوصية الكبرى على عدي بن مسافر أتباعه غلوا فيه، فكانوا يظنون أن الحق والسنة هي ما جاء به عدي بن مسافر إمامهم. هذا خطأ. السنة والحق هو ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم، وذاك الشيخ سامي تيمي لعل في هذه الرسالة قال السنة هي الشريعة وهي ما شرعه الله ورسوله من الدين، وقال إن السنة التي يجب اتباعها ويحمد أهلها ويذم من خالفها هي سنة الرسول صلى الله عليه وسلم في أمور الاعتقاد وأمور العبادات وسائر أمور الديانات، وذلك إنما يعرف بماذا؟ بسنة النبي عليه الصلاة والسلام. بعض الناس عنده يعني سبحان الله عجز أو عور، يبغى يكون من أهل السنة وما يبغى يقرأ في السنة ولا يبغى يقرأ حديث النبي عليه الصلاة والسلام ويحفظها ويعني يعتني بها. أصلا لن تنال السنة والاتصاف بها والسير عليها إلا إيش؟ بالإلمام بماذا؟ بسنة النبي عليه الصلاة والسلام، وما كان عليه وما كان عليه أصحابه رضي الله عنهم. فالسنة هي ما تلقاها الصحابة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من الشرع والدين والهدي الظاهر والباطن، وتلقاها عنهم التابعون رحمهم الله، ثم أئمة الهدى العلماء المقتدى بهم. أيضا كذلك معنى الجماعة، أهل السنة والجماعة. الجماعة حررها أهل العلم وأنها يعني تستكمل 3 معاني: قوم اجتمعوا، فما يدخل فيهم المتفرقون، قوم اجتمعوا وعلى حق، فمن اجتمعوا على باطل لا يسمون أهل جماعة، جماعة باطلة، يجتمعون على حق على سنة، ثم يجتمعون على ولي إيش؟ أمر. هذه المعاني يعني ترجع معنى الجماعة إليها كما يظهر معكم. وعلى هذا فالمستمسكون بسنة الرسول صلى الله عليه وسلم الذين اجتمعوا على ذلك، وهم الصحابة والتابعون أئمة الهدى المتبعون لهم ومن سلك سبيلهم في الاعتقاد. يأتي عندنا بعضهم يقول مثلا السلف، أو من هم السلف؟ السلف له معنيان: معنى شخصي أو معنى فترة زمنية، ومعنى منهج. أما الفترة الزمنية فهم القرون المفضلة إذا قيل السلف، وأما السلف بالمنهج فهو منهج مفتوح من يوم بعث النبي عليه الصلاة والسلام والصحابة إلى آخر الزمان، كل من كان على هديهم وأخذ بسنتهم فهو سلفي وإن بعد عنهم في حياته. طيب، أسماء أهل السنة والجماعة يطلق عليهم السلف. ذكرنا السلف له معنيان أو مرادان: يطلق عليهم أهل الحديث. لماذا يطلق عليهم أهل الحديث؟ لماذا يطلق عليهم أهل الحديث وأهل الأثر يا مشايخ؟ لماذا؟ لاعتناءهم بالسنة، لاعتناءهم بالحديث. السنة يعتنون بالحديث النبوي ويعتنون بالأثر. وسبحان الله العظيم، حتى محدثو المتكلمين تجد فيهم من القرب إلى السنة والصلاح والخير ما ليس في المتكلمين البحتين الخلص كابن حجر والنووي وغيره. ويعني من ليش؟
لأن السنة تحجزه، السنة ترده. شوف حتى ابن حجر في الفتح أحيانا ينتقد شيوخه الأشاعرة اللي نشأ مثلا معهم وأخذ العلم عن بعضهم في كتبه، ينتقدهم يقول هذه الطريقة يعني مخالفة للشريعة، مخالفة للنص الشرعي. ليش؟ عنده أصول شرعية. لكن المتكلم المبتدع البعيد عن السنة هذا هو المشكلة الكبيرة. الفرقة الناجية، لأن النبي من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي، قال كلها في النار إلا واحدة، ما يرسل قال من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. الفرقة المنصورة، لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة، أو ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم أو خذلهم حتى يأتي أمر الله وعد الله. من المسائل التي يشار إليها، أنا ما أدري في أي شريحة نحن يا مشايخ، الشريحة 30، إذن تقريبا نصفنا الشرائح على عجالة. مصادر التلقي عند أهل السنة والجماعة، دائما هذا عندنا قضيتان مهمتان عند أهل السنة والجماعة، مصادر التلقي، أو نجعلها 3 قضايا: مصادر التلقي ومنهج الاستدلال والعقيدة. 3 قضايا كرمك الله يا شيخ: مصادر التلقي ومنهج الاستدلال، وينتج عنها ماذا؟ العقيدة. إذا اختل مصدر التلقي أو اختل منهج الاستدلال جاءك الخطأ والتجاوز في العقيدة. طيب نأخذ عليه أمثلة. مثلا مصادر التلقي عند أهل السنة والجماعة مصادر أصلية: القرآن، السنة، الإجماع. ومصادر فرعية: العقل والفطرة. القرآن مثلا تجد مثلا إذا المسلمون أخذوا بالكتاب والسنة وجمعوا بين نصوصهم أو نصوصهما وبين الإجماع يتفقون ويتحدون. إذا تباينت بهم الطرق وقدم وأخر، هنا يحصل إيش؟ الافتراق والاختلاف. يعني مثلا تأتي مثلا عند المتكلم يقدم العقل على النص الشرعي. طيب كيف تتلاقى مع هذا؟ يحكم العقل في النقل. تجي في السنة، تأتي في السنة يأخذ بالموضوعات، بالأحاديث الضعيفة في العقيدة. الإجماع، شوف حتى انتبه، الإجماع يرى أن الإجماع هو ما أجمع عليه شيوخه وطائفته. ولذلك بعض المتكلمين يقول لك وأجمعت الجماعة. من قصد الجماعة؟ قصد المعتزلة أو الأشاعرة، ما قصد جماعة المسلمين. هذه إشكالية كبيرة في المنطلق في أصول في المصادر التلقي. نعم. ولذلك احنا ذكرنا بعض قلنا السنة النبوية، المتواتر والآحاد. طيب يجيك واحد من المتكلمين من الجهمية، المعتزلة، المتأخر في الأشاعرة مثلا، الماتريدية، ما يأخذ بخبر الآحاد في العقيدة. طيب إذن هناك مسائل في العقيدة لن يثبتها، أليس كذلك؟ نعم. هناك ضوابط شرعية في النصوص، تعظيم النصوص مبدأ مهم عند السني وعند السلف، اعتقاد كمال النصوص واعتقاد حفظها واشتمالها على الحق. لما أنت توجه للنص الشرعي وأن تحمل في داخلك وفي قلبك هذه المعاني، ما في شك أن هذا ماذا له أثر في التعامل مع النص الشرعي، تعظيما له، اعتقاد النص كامل، وأنه محفوظ، وأنه مشتمل على الحق، وأنه بين واضح ظاهر، وأن الله يعني ما جعل هذا النص الشرعي تكلم في الكتاب أو في سنة النبي صلى الله عليه وسلم إلا لهداية الخلق إلى الحق. لكن الذي يتعامل مع النصوص برؤية غير هذه، أنها قابلة للاحتمال، أو أنها يعني يقدم العقل عليها، أو أنها تفيد الشك أو الظن، هذا مشكلة. أيضا كذلك القبول والتسليم للنصوص. القبول والتسليم للنصوص، ماذا يفعل المستدلون المخالفون؟ يأخذ من النص الشرعي ما وافق هواه. طيب أخذ بالنص الشرعي ما وافق هواه، سيفاجئ بالنص الشرعي يضاده، لأن النصوص الشرعية متكاملة غير متنافرة. واضح؟ فلذلك يأخذ بجزء الدليل ببعض الآيات وينسى الآيات. بينما أهل السنة والجماعة لا، يجمع الأدلة، والأدلة عنده يفسر بعضها بعض. القرآن يفسر القرآن، السنة تفسر القرآن، كلام الصحابة يفسر القرآن، كلام التابعين يفسر القرآن، فتوى أهل العلم يفسر القرآن، نص الشرع وما شابه ذلك. طيب أيضا كذلك صحة فهم الصحابة، هذا معتمد في التعامل مع النصوص، أن الصحابة رضي الله عنهم وارضاهم هم العمدة والأولى بفهم النصوص لمعايشتهم لها وعلمهم بها ولغتها وإدراكهم لأسباب نزولها. وكما قال عبد الله: والله ما نزلت الآية من كتاب الله أنا أعرف أين نزلت ومتى نزلت وفي من نزلت. نعم. ثالثا من المصادر الأصلية مثلا الإجماع، وهو ما أجمعت عليه القرون المفضلة. طيب مصادر ثانوية: العقل. أهل السنة والجماعة لا يهملون العقل ولا يغلون فيه، وهذا ديدن أهل الإسلام ترى في الحق. ليسوا مثل يعني من من قدم العقل مثل المذاهب الفلسفية وغيرها، ومن أماتك النصرانية وغيرها، لا، وإنما وسط، لا يغلون في العقل فيرفعونه فوق منزلته وحده، ولا يهملونه،
وإنما يأخذونه في مجاله بآليته فيما يسوغ الاجتهاد فيه بالعقل كاستنباط الأحكام والقياس وما شابه ذلك. مثلا فأهل السنة والجماعة عندهم توسط في العقل يدرك على وجه الإجمال للتفصيل. يعني العقل الصريح الذي ليس فيه شبهات يدرك أصول الاعتقاد لا تفصيله. يعني مثلا كيف؟ مثلا لو قلنا اليوم الإيمان باليوم الآخر، هل يستطيع العقل أن يثبت اليوم الآخر ولا ما يستطيع؟ البعث بعد الموت يستطيع العقل، لأن اليوم الآخر عدل، وحكم الله سبحانه وتعالى حكم عدل. فلذلك من مقتضى حكمة الله سبحانه وتعالى أن يبعث الخلق فيثيب الصالح ويعاقب إيش؟ المسيء. أما نترك الناس هملا يترفع. لو عندك رعية تحتك رعية وتركت بعضهم يضرب بعض ويخوض في بعض ويبغي على بعض، فإما ألا تفعل شيئا، وهذا يحتمل احتمالين: إما أنك عاجز، وإما أنك مقر لفحشهم وظلمهم، أنت البشر ما ترضى بهذا، أو أنك تحكم بينهم. ولله عز وجل المثل الأعلى، فهذا اليوم الآخر. طيب العقل أن أثبت أصل اليوم الآخر ولا ما أثبته؟ طيب تعال يا العقل أعطنا تفاصيل اليوم الآخر. هنا يقف العقل، ما يعرف أن فيه صراط، لازم نص شرعي. ما يعرف أن فيه حوض، لازم نص شرعي، ولا لا؟ هذه ولكن بعض المتكلمين يسمونها السمعيات أو الخبريات، السمعيات صح. نعم. فهنا مثلا يدرك مثلا العقل وجود الرب جل وعلا وأنه موصوف بالكمال، لكن فصل لنا يا العقل في الكمال وفي الصفات وفي الأسماء. قد يثبت أشياء ويعجز ماذا عن أشياء. مثلا ثم استوى على العرش، إيش بيدري العقل ويعلم العقل أن الله استوى على العرش؟ ما يدري، هذا نص شرعي. نعم. أيضا كذلك مع النصوص الفهم والعقل، دور العقل مع النصوص الفهم إيش والعقل لها. أيضا الفطرة السليمة، المراد بالفطرة السليمة التي لم تغير عن يعني خلقتها، كما سأل النبي عليه السلام الجارية قال أين الله؟ قالت في السماء. تجي عند الطفل الصغير والشيبة الكبير قال الله في السماء، ويعرف الحق وما شابه ذلك. يعني مجمل وجود الله سبحانه وتعالى واتصافه بالكمال سبحانه وتعالى وما شابه ذلك، فطرة إيش السليمة. نأتي لمسألة مهمة، وهي منهج الاستدلال عند أهل السنة والجماعة. منهج الاستدلال عند أهل السنة والجماعة بمعنى ما هي الطرق التي يسلكها أهل السنة والجماعة في الاستدلال. وهذه مهمة جدا جدا، مفترق طرق هذه، يعني كما أن مصدر التلقي مفترق طرق، كذلك منهج إيش الاستدلال. مثلا خذ عندك قاعدة: الإيمان بجميع نصوص الكتاب والسنة. هذا منهج عند السنة والجماعة. ما تأخذ بالكتاب وتترك السنة، تأخذ بالسنة تترك الكتاب، أو تأخذ بعض النصوص تترك بعض، لا، يجمعون النصوص أهل السنة ويفسروا بعضها بعضا. اشتمال الكتاب والسنة على الدين كله دلائله ومسائله. بعض المتكلمين يطلع لك يقول لك الصحابة رضي الله عنهم كانوا مشغولين بالجهاد، ما تفرغوا لتقعيد العلم والعقيدة. كيف الكلام هذا؟ مشكلة. بعضهم تراجع أنا في كتب له. فكتاب والسنة مشتمل على الدين كله دلائله ومسائله، عقيدته وشريعته. مثلا قاعد عند السنة والجماعة في المنهج: لا نسخ في الأخبار ولا في أصول الدين. النسخ يأتي في إيش؟ في الشرائع، أما العقائد ما فيها نسخ. نعم. لكن فيما يخص النبي عليه الصلاة والسلام قد يأتي نبي بزيادة تفصيل في مسائل الاعتقاد لا يأتي بها نبي قبله. يعني مثل النبي عليه الصلاة والسلام في اليوم الآخر جاء من التفصيل ما لم يأتي به من قبله من الرسل، وإن كان الإيمان باليوم الآخر مثبت عند الرسل عليه الصلاة والسلام كلهم، لكن الرسول عليه الصلاة والسلام جاء بشيء من التفصيل. ليش؟ لأمرين: لأن بعثته قريبة من قيام الساعة، فقال بعثت أنا والساعة، فهو أعلم الناس بها لقربها منه صلى الله عليه وسلم. الأمر الثاني أنه لا رسول بعد فيبين، فكان التوضيح والبيان عند النبي عليه الصلاة والسلام. لذلك بعض الفلاسفة يستغرب يقول لك ما هذا التفصيل الذي جاء به محمد، لم يأتي به الرسل قبل، لم يأتي به الأولون. هذا له خصوصية في النبي عليه الصلاة والسلام. رد التنازع الكتاب والسنة، ترجع الكتاب والسنة عند التنازع، تجمع النصوص. درء التعارض بين نصوص الكتاب والسنة، درء التعارض، لا تفرح بالتعارض بين الكتاب والسنة، تدرأ التعارض. أهل السنة يدرؤون التعارض بين النصوص ولهم في هذا مقامات. درء التعارض بين العقل والنقل، في الأصل ما في تعارض بين العقل والنقل حتى في نصوص الشريعة، لكنك أنت لقصورك العلمي تتوهم التعارض. تتوهم إيش؟ التعارض. يعني مثلا آية أشكلت عليك مع حديث، هي مشكلة عندك، كان عندي وعند ناس آخرين لا. أنا مثلا طالب علم أشكلت عليك، لكن عنده العلماء الربانيين ما أشكلت عليهم.
كذلك التعارض بين العقل والنقل، ولذلك قال أهل العلم قاعد ابن تيمية رحمه الله: العقل الصريح لا يعارض النقل الصحيح، بس فيها ملحظان. العقل الصريح النظيف اللي ما فيه شبهات، ما هو تجيب لي بعقل عاش في الشيوعية وفي الفلسفة سنوات وتبغاه يتقبل الشريعة مباشرة، هذا عنده رواسب جاهلية. نعم، العقل الصريح لا يعارض النقل إيش الصحيح. النقل الصحيح اللي هو الحديث الثابت من كتاب الله وسنة النبي عليه الصلاة والسلام، ما تجيب لي حديث ضعيف موضوع وتعارض به العقل، لا، هنا ترى أيضا أنت أخطأت، هنا تعامل مع النصوص إيش الشرعية الصحيحة. طيب، ظواهر النصوص مطابقة لمراد الشارع. ظواهر النصوص مفهومة لدى المخاطبين. جمع النصوص في الباب الواحد: رد المتشابه المحكم، الإيمان بالمتشابه والعمل بالمحكم. الرد المتشابه المحكم، يعني مثلا عندك أدلة أشكلت عليك في الاستدلال، تردها إلى ماذا؟ إلى المحكم البين الثابت. يعني مثلا في الرد على الديانات، مثلا جاك واحد نصراني مثلا وقال لك: والله يا أخي أنا أشكل علي آية عندكم في القرآن، ما هي هذه الآية؟ قال مثلا قوله تعالى: وروح منه. جيت تشرح له تبين له، تقول: يا أخي من هنا ليست للجنس وإنما هي للبدء، يعني تقول هذا باب من حديد، يعني مصنوع للجنس من حديد، لكن انطلقت من أبها للرياض. هنا يعني كان بداية خلقه بأمر الله وروح منه. ما فهمك، فهمت باللغة ما فهمك مثلا، ما فهم، فإنك تنقله من المتشابه إلى إيش المحكم. قل تعال، عندنا آية قال تعالى: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. هذا محتاج إلى شرح. ولم يكن له كفوا أحد، هذا شيء محكم واضح بين، يزيل عنده إيش هذا الإشكال. طيب، أهل السنة والجماعة موافقة النصوص معنى ولفظا، هذا منهج عند السنة والجماعة. يعني مثلا في مسألة الإيمان، وهل هو قول أو عمل، بعض المتكلمين ومرجئة الفقهاء لم يوافقوا النصوص لفظا وخالفوها معنى، هذا خطأ، أو أخذوها معنى ولم يوافقوها لفظا. الأولى الأولى في منهجك واستدلالك أن توافق النص معنى ولفظا. حجية فهم السلف الصالح هذا أشرنا إليها: الكف عما سكت عنه الله ورسوله وأمسك عن السلف. سبحان الله، شيء أهل السنة والجماعة يعرفون هذا الطريق، شيء سكت عن الكتاب والسنة تسكت عنه. قال: وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان، صلى الله عليه وسلم في الحديث، ولم يخض فيها السلف. وذا كان من الحجج لما تناظر أحد مسألة القرآن، قال أحد الأئمة أظن الأذرعي أو غيره الأذرمي، قال: هذه المسألة خاض فيها رسول الله؟ قال المخالف: لا. قال: خاض فيها أبو بكر؟ قال: لا. قال: خاض فيها عمر؟ قال: لا. قال: خاض فيها؟ قال: ألا يسعك ما وسعهم؟ لو كان يبغون يخوضون فيها كانوا خاضوا فيها، وهم يعني كانوا فيها أحرى وأقدر وعندهم لغة وعندهم بلاغة وعندهم، لكن عندهم التسليم والاتباع. إذا كان يقول ابن مسعود رضي الله عنه: اقتصاد في سنة خير من اجتهاد في بدعة. طيب، نعرج الآن يا مشايخ على فقط أصول الإيمان عند أهل السنة والجماعة. أصول الإيمان عند أهل السنة والجماعة، طبعا نأخذ شيء مجمل، يعني أركان الإيمان الستة ما الذي يدور تحتها يعني باختصار، ثم ننتقل إلى مسائل أخرى. مثلا الإيمان بالله، الأصل الأول الإيمان إيش؟ طبعا مداخل العقيدة، أما التوسع والمتون فهذا طريق آخر يعني في الدراسة والتفصيل، لكن دورة نعرض فقط يعني المجمل. يتكلم تحت الإيمان بالله عن التوحيد وأنواعه، التقسيم التوحيد وأدلته، كيف هل هو طريق سلفي وغير طريق سلفي، هل الدليل الشرعي تقسيم التوحيد إلى نوعين أو إلى ثلاثة. يتكلمون عن أنواع التوحيد: الربوبية إفراد الله بأفعاله، يتكلمون عن توحيد الأسماء والصفات، أو أن تسمي وتصف بما وصف بنفسه وصف برسوله عليه الصلاة والسلام، وتنفي عن ما نفى عن نفسه ونفى عن الرسول صلى الله عليه وسلم من غير يعني تحريف ولا تعديل ولا تعطيل وما شابه ذلك، من غير تكميل ولا تمثيل. توحيد الألوهية تكلم عن العلماء تحت الإيمان بالله، إفراد الله بأفعال العباد، تفرد الله بأفعال عباده العبادات نفسها. الربوبية تفرد الله بأفعاله سبحانه الخلق والرزق. أيضا بعضهم يتكلم عن وجود الله سبحانه وتعالى، مثلا يفرد على الفلاسفة على الملاحدة ما شابه ذلك. هذا أنواع التوحيد الثلاثة، لا يصح التوحيد إلا باستكماله ويفسد بفساد واحد منها. بعد ذلك تأتي إلى أصل الإيمان بالملائكة. الإيمان بالملائكة ما الذي مسألة التي تدخل تحته؟ أنهم عالم غيبي مخلوقون من نور، خلقهم الله لعبادته، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، لهم أشخاص يعني لهم ذوات، لهم أشخاص وأسماء وصفات ومنازل وأعمال وأحوال موقوفة على النصوص الشرعية. ليش؟ لأنهم عالم غيبي، ما تخوض في الملائكة وفي ذات الله وأفعاله وفي أحداث اليوم الآخر بعقلك، لا، هذه أمور في الغيب، ليس لك طريق إليها إلا النص الشرعي. طيب، ومهما حاولت أن تبحث
وتدرك سينقلب إليك عقلك وطرفك خاسئا وهو حسير، تعجز. نعم. ولذلك أنا أعطيكم مثال الآن، مثلا لو قلنا هذا، أنا والله ما أعرف موقع المسجد، تقريبا يمكن أول مرة أجي هذا الجامع، لكن مثلا لو قلنا في عمارة هنا بجوار هذا المسجد، مثلا لو قلنا في عمارة ملاصقة للمسجد، وبديت أسألكم أنتم كلكم، قلت لكم لو سمحتم كم دور العمارة هذه؟ هل تصيبون؟ قد تصيبون قد تخطئون. طيب هل هي أدوار ولا شقق؟ كل شقة هل فيها غرف؟ شكل صاحب العمارة معنا. طيب لو سألتكم مثلا كل شقة كم غرفة فيها، ما أكبر الغرف فيها، ستعجز، تقول والله أنا ما صح ولا؟ طيب هذه بجوارك وفي عالم البشر وقريبة منك ولم تحط بها، فكيف تخوض في ذات الله عز وجل وفي العالم الغيبي؟ بل ضرب أهل العلم مثل ما ضرب شيخ الإسلام التدمرية بالروح، الروح التي هي بين جنبيك لا تستطيع إدراكها وتكييفها والاطلاع عليها، وهي بضع منك، فكيف بما هو يعني أعلى من ذاك فوق؟ طيب نأتي مثل الإيمان بالكتب، أن الله أنزل على كل رسول كتابا، قل آمنت بما أنزل الله من كتاب في هدى ونور لقومه في زمنهم. الله التوراة في زمنها، التوراة الحق في زمنها قال هدى ونور، وكذلك الإنجيل، لكن بعد حصل التحريف. سمي وصف لنا بعضها ولم يسمى ويصف أكثرها. الكتب سمي لنا بعضها، التوراة، الإنجيل، الزبور، الفرقان، صحف إبراهيم وموسى، من بعضهم يرجح أن صحف موسى هي نفسها التوراة. ثم ختمها بالقرآن الكريم الذي أنزله الله على محمد صلى الله عليه وسلم، والقرآن محكم ومهيمن عليه، حاكم مهيمن. وأيضا القرآن في إيمان، يعني الكتب فيها إيمان مجمل وإيمان مفصل. إيمان مجمل بكل الكتب التي أنزلت على الرسل عليه الصلاة والسلام، قل آمنت بما أنزل الله من كتاب، إيمان مفصل بما فصل لنا منها وبما يتعلق بالقرآن الكريم الذي هو كتابنا وحظنا. طيب الإيمان بالرسل عليهم الصلاة والسلام، هذا أيضا الأصل الرابع من أصول الإيمان بالرسل عليهم الصلاة والسلام. من المسائل التي تندرج تحتهم أنهم بشر، أنهم رجال من أهل القرى، بشر يخرج بهم الجن فيهم نذر، الرجال يخرج منهم النساء، وإنما الوحي اللي نسب إلى مريم وغيرها ما وحي إلهام. من أهل القرى ليسوا من البدو، بعثهم الله إلى أقوامهم، أولهم نوح آخرهم محمد صلى الله عليه وسلم، فصدقوا وبلغوا وصدقوا. وإذا قال سبحانه لا نفرق بين أحد من رسله، ما هو التفريق المحرم الممنوع هنا؟ أنك تفرق بينهم في البلاغ أو في التصديق، أو في البلاغ والتصديق، أنهم رسل، كلهم رسل وكلهم بلغوا وكلهم صادقون. اللي يفرق هنا مشكلة، هذا منهي عنه ومحرم. نعم. وأيضا كذلك على خلاف التفضيل، لما التفاضل في الرسل يتفاضلون فيما بينهم، من تلك الرسل فضلنا بعضهم، فالتفضيل غير التفريق. التفريق قال لا نفرق بين أحد منهم، هناك قال تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. كل رسول نبي وليس كل نبي رسولا. أول شيء يبعث الرسول يوحى إليه فيصبح نبيا ثم يرتقي للرسالة، فكل رسول مر على النبوة نبي، وليس كل نبي رسول، بعضهم يبقى نبي ما يرسل. قال صلى الله عليه وسلم كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء، كلما هلك نبي بعث الله نبيا، كل هؤلاء الأنبياء في ضوء شريعة موسى عليه السلام والتوراة. طيب يجوز التفضيل بينهم بضوابط، ذكرنا هذا. تكذيب أحدهم تكذيب لهم الرسول عليه السلام، قال كذبت قوم نوح مرسلين. طيب هذا كذبوا نوح، ايش دخل المرسلين في نوح؟ كيف؟ أي أصول الدين وأصول الشرائع واحدة، يعني جاءهم نوح بالإيمان بالله وملائكته وكتب رسله، فإذا كذبوا نوح نفس اللي جاء به نوح جاء به الرسول عليه السلام، والذي جاء به نوح سيأتي به الرسول عليه الصلاة والسلام. كذبت قوم نوح المرسلين. أيضا يتكلم في الإيمان بالرسل يتكلمون عن قضية المعجزات والكرامات والخوارق الشيطانية اللي هي أفعال السحرة والمشعوذين، وبعضهم أيضا قد يدخل أفعال السحرة والمشعوذين والشياطين فيما يتعلق بجانب الملائكة، كونهم يعني عنصر مضاد للملائكة. الإيمان باليوم الآخر يدخل تحته يعني على وجه الإجمال أشراط الساعة كبرى وصغرى. الكبرى هي 10 متتالية، خروج المهدي وثم يأجوج ومأجوج ونزول المسيح بن مريم، وهكذا يعني تتتالى كما ورد في الحديث، يعني كالخرز يعني ينخرط من العقد مباشرة. لكن قبلها العلامات الساعة الصغرى تنقسم من أقسام، منها شيء وقع وانتهى، ومنها شيء وقع ولا زال، مثل التطاول في العمران، مثل انتهى مولد النبي عليه السلام، موت النبي عليه السلام، مثل قتال الصحابة. هذه كلها أشراط ساعة صغرى انتهت، وقعت وانتهت. وبعضها وقع ولا يزال، مثل التطاول في البنيان وما شابه ذلك.
تقارب الأزمان، تقارب الأسواق، وأشياء لم تقع. كان يحصر الفرات عن شيء من ذهب وما شابه ذلك. أيضا وهي تسمى صغرى. أيضا كذلك البرزخ بعد أشراط الساعة يتكلم أهل العلم عن البرزخ، وهو المرحلة التي بين الدنيا والآخرة، قال بينهما برزخ لا يبغيان. والبرزخ الذي فيه عذاب القبر ونعيمه، والعذاب فيه منصب على الروح والجسد تابع له. وفي الدنيا العذاب منصب والنعيم على الجسم والروح تابع له. في الآخرة النعيم والعذاب منصبان على الروح والجسد معا. طيب، بعد ذلك البعث والنشور. يتكلم أهل العلم عن البعث والنشور والنفخ في الصور، وكذلك أحداث اليوم الآخر، الصراط والحوض والميزان وتطاير الصحف. وهذه أمور غيبية يقف الإنسان فيها عند أصلها عند النص الشرعي، وكذلك عند تفصيلها عند النص الشرعي. يعني يلزم النص الشرعي في أصله وتفصيله. طيب، كذلك الأصل الرابع الإيمان بالقدر خيره وشره، وهو التصديق بتقدير الله تعالى للأشياء في القدم، وعلمه سبحانه أنها ستقع في أوقات معلومة وعلى صفات مخصوصة، وكتابته سبحانه لذلك، ومشيئته لها ووقوعها على حسب ما قدرها، على حسب ما قدره وخلقها، وعلى حسب ما قدره وخلقه لها جل وعلا. ويتكلم العلم عن مسائل أيضا كذلك الإيمان بالقدر، 4 مسائل مهمة: أن الله علم كل شيء ثم أثبته وكتبه في اللوح المحفوظ، وأنه إذا شاء أوقعه وخلقه وأوجده. 4 إيش؟ وما يتكلم العلم عن مسألة خلق أفعال العباد وعن الكسب، ما في الرد على المخالفين، والأخذ بالأسباب، ومرتبة التوكل، كلها تدخل تحت هذه القضايا في باب يعني الرد على المخالفين، وخاصة المتصوفة والمتكلمين. الإيمان ومسائله. الإيمان ومسائله يتكلم، هذا باب من أبواب الاعتقاد يعرج عليه العلم خاصة بعد انتهاء من أركان الإيمان، وأن الإيمان اعتقاد وقول وعمل يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، هذه أهم المحاور يتفاضل أهله فيه ويجوز الاستثناء فيه. والإسلام والإيمان إذا افترقا اجتمعا، وإذا اجتمعا افترقا، أي في النص إيش الشرعي. وهذا هنا أهل العلم عاد هنا يردون في هذا الجانب على الجهمية، على المرجئة الغالية اللي هم الجهمية، يردون على جهمية الأشاعرة وعلى مرجئة الفقهاء، وأيضا كذلك يردون أيضا في هذا الباب على الخوارج والمعتزلة. الخوارج والمعتزلة أنا أعطيكم مسألة هنا. الخوارج والمعتزلة القول عندهم في الإيمان مثل قول أهل السنة والجماعة، قول واعتقاد وعمل. إذا ما الفرق بينهم بين أهل السنة؟ واضح السؤال؟ ما هو الإيمان عندهم؟ اعتقاد وقول وعمل. الخوارج والمعتزلة نفس العبارات يأتون بها كما يذكر عنهم. إذا ما الفرق بيننا وبينهم؟ تباعد، ما يقولون بالتباعد. طيب، جميل. نعم، يزيد وينقص. طيب، ها؟ العقيدة. طيب، هاي شيخ تفضل. تكب الكبيرة، تفضل. تجزؤ. طيب، تفضل شيخ. ها؟ طيب، هو الذي ينطبق عليهم ينطبق على المرجئة. أهل السنة والجماعة يقرون بأصل الإيمان وأنه يتفاوت، يزيد وينقص. عند الوعيدية اللي هم الخوارج والمعتزلة، وعند الوعدية اللي هم المرجئة، واضح، كل لا يتجزأ عندهم. بمعنى أن المعتزلة والخوارج يقول لك الإيمان يا يجي كله يا يروح كله، واضح. فإذا ذهب بعضه ذهب إيش؟ إذا يكفرك بيكفر بالزنا، يكفر بأي كبيرة، يكفر، ما عندي مشكلة، يخرجك. المرجع عكسه، المبدأ وحده، الإيمان كله لا يتجزأ. لكن المرجع عندهم إذا حضر بعضه حضر إيش؟ كله، واضح. بينما أهل السنة والجماعة يفصلون في أصول ثابتة لابد من تحققها، وهناك شعب ينقص الإيمان بزوالها ولا يزول، شعب ينقص الإيمان بزوالها ولا يزول، وهذه الشعب الأصلية لا يصح الإيمان إلا بها ويزول الإيمان بزوالها. فرق بين المذاهب الثلاثة. طيب، ننتقل بعد ذلك إلى من المباحث يتعرض لها السنة والجماعة الإمامة والخلافة. الإمام والخلافة
نصوص الخلافة والإمامة، الخلفاء الراشدون، وبيان فضلهم، وجوب طاعة ولي الأمر في المعروف، وجوب طاعة ولي الأمر في المعروف، حرمة الخروج عليه وإن كان يعني فاسقا. هذه من المسائل التي يعني منهج ومذهب عند أهل السنة يعني والجماعة. بعض الناس إذا نظر لهذا يقول لك مثلا يعني هذا خوف سياسي، ولا هذا يعني بدعة، ولا هذا عشان لا، هذا طريقة السلف وطريقة النصوص الشرعية، أن ولي الأمر المعتبر إذا ولي وأقام شرع الله عز وجل فإنه يطاع وإن كنت كارها، قال بايعنا الرسول صلى الله عليه وسلم على المنشط والمكره في عسرنا ويسرنا وعلى أثرة منا. وذاك النبي عليه الصلاة والسلام يا أخوان انظر يعني الأنصار الذين قدموا ما قدموا وخدموا ما لم يخدم غيرهم، لما قال صلى الله عليه وسلم ستجدون أثرة بعدي وهم الأنصار، وقال الأنصار لو سلك الناس شعبا أو وادي لسلكت شعب الأنصار ودي الأنصار، وقال اللهم ارحم الأنصار وابناء الأنصار وأبناء الأنصار. ومع هذا يقول صلى الله عليه وسلم لهم ذات يوم إنكم ستجدون أثرة بعدي، يعني الحكام والأمراء اللي بعدي بيستأثرون بالدنيا، ما بيعطونكم مناصب ولا بيعطونكم أراضي ولا شيء. فقالوا يا رسول الله ألا نقاتلهم؟ حنا الأنصار يعني إذا جينا للحق حنا أهل سابقة. قال اصبروا حتى تلقوني على الحوض صلى الله عليه وسلم. لو كان بيأذن لها كان أذن مثل هؤلاء رضي الله عنهم. اصبروا حتى تلقوني على الحوض، ما أقاموا كتاب الله، وإلى النصوص الكثيرة في هذا. طيب، الصحابة يتكلمون في كتب العقائد عن باب الصحابة، تعريف الصحابي، فضائل الصحابة رضي الله عنهم، السكوت عما وقع بين الصحابة، الشهادة لمعين بجنة أو نار، هي يتكلم عليها الصحابة، وأقوال عاد السلف في هذا كثير. بعد ذلك خصائص عقيدة أهل السنة والجماعة. كم بقي معنا يا شيخ؟ 3 دقائق، نكمل بين هذا والإقامة. طيب، خصائص عقيدة أهل السنة والجماعة: أولا التوقيفية الربانية، أي عقيدة أهل السنة والجماعة منصبة على النقل، مشكاة النبوة، لا تعتمد على العقل في التأصيل ولا على الذوق ولا على الوجد مثل المتصوفة. العقل متكلمين فلاسفة، والوجد والذوق متصوفة. يجيك المتصوف يقول لك رأيت رؤيا البارحة، ما تبنى الشريعة والعقيدة على رؤى. أو يقول لك ذوقي ووجدي، يعني إني ارتحت، وهذا المجلس الصوفي اللي فيه مخالفة وبدعة أنا أرتاح فيه، هذا ذوقي ووجدي، أجد نفسي، أحصن نفسي فيه. لا، هذا لا. الوجد قدر 3 من كنا فيه وجد من رضي بالله رب ذاق طعم، هذا هو الذوق والوجد الشرعي. طيب، أيضا كذلك الغيبية. العقيدة أمور ومسائل غيبية لا طريق لك بها عن طريق العقل إلا على وجه الإجمال لبعض الأصول أو الأصول، أما الأصل فيها النص الشرعي. الوسطية، عقيدة السنة والجماعة وسط بين الفرق. مثلا تعال عند مرتكب الكبير، طبعا هذا من كلام شيخ سامي في الوسط، وسط في فرق الأمة، يعني كما أن أهل السنة، كما أن أمة الإسلام وسط بين الأمم اليهودية والنصرانية وغيرها، كذلك أهل السنة وسط بين أهل إيش؟ البدع. وسط في باب الصفات، وسط في باب أفعال الله بالقدرية والجبرية، وسط في باب وعيد الله بالمرجئة والوعيدية، في أسماء الإيمان، في أصحاب الرسول عليه السلام. منهجهم رضي الله عنهم وارضاهم الوسط. يعني خذ مثلا مرتكب الكبيرة، تجي عند مرتكب الكبيرة المقصود به المتلبس الآن بالكبيرة أو الذي مات ولم يتب منها، أما الذي تاب الله عليه. واضح؟ يجيك الخوارج والمعتزلة هؤلاء الطرف، والمرجئة الطرف. يجيك المعتزلة يقول لك من ارتكب كبيرة ولم يتب منها، يعني خاصة مثلا عند الخوارج كفر في الدنيا وخلد في الآخرة في النار، والمعتزلة منزل بالمنزلتين في الدنيا خرجها من الإيمان وفي الآخرة مخلد، إذن جنوا عليه، غلوا في عقابه وفي منزلته. جاء المرجئة قالوا لا، مرتكب الكبيرة كامل الإيمان في الدنيا ويستحق الدخول الجنة مباشرة. طرفها نقيض. النصوص الشرعية تمسكوا ببعض النصوص لا كلها ولا جمعا بينها. أهل السنة والجماعة قال مرتكب الكبيرة نثبت له أصل الإيمان والإسلام لأنه مسلم، يعني ما ارتكب ناقضا من نواقض الإسلام، فمعه إيمان ولكن إيمانه إيش؟ ناقص، يقل، يزيد بالطاعة وينقص ماذا؟ بالمعصية. نعم. طيب، هذا يعني شيء من الوسطية. طيب، أيضا الشمولية، تجد عقيدة أهل السنة والجماعة عقيدة المسلمين يعني شمولية في المعنى التطبيق، شمول العقيدة التصور الكامل، القضايا الكبرى يظل في تصورها الناس غالبا. يعني تجد مثلا أكثر الديانات تتكلم من أين أتى الإنسان وماذا خلق وإلى أين يذهب، هذه كلها يجيب عنها الإسلام وأهل السنة. تفضل.
أيضا كذلك من خصائص عقيدة السنة التكاملية، فأركان الإيمان كلها مترابطة ارتباطا وثيقا يكمل كل منها الآخر ويرتبط به، بحيث لو حصل خلال بواحد منها أو إنكار له، فأركان الإيمان لا يصح الإيمان إلا بالإيمان والإقرار بها جميعا، ولو أنكر شخص أحد أركان الإيمان فقد كفر وإن أقر بالباقي. وأيضا كذلك عند التفصيل يستلزم بعضها بعضا، فمثلا لو قلت الإيمان بالرسل، الرسل عليهم الصلاة والسلام يثبتون وجود الله عز وجل، ويثبتون الرسالة، ويثبتون الملائكة دعوات الرسل، وجاءوا بالإيمان باليوم الآخر، وجاءوا بالقدر خير وشره، فكل الإيمان وأركان جاء به الرسل عليه السلام. الكتب كذلك، كل ما أركان الإيمان جاءت به ماذا؟ الكتب وما شابه ذلك. أيضا كذلك موافقة العقل الصريح يعني لعقيدة السنة والجماعة. ولذلك سبحان الله يعني الخرافة ليست عند أهل السنة والجماعة، الخرافة عند غيرهم. السنة والجماعة عندك شيء غيبي نص شرعي لا تستطيع الخوض فيه تقف عنده، لكن بعض المذاهب كالتشيع وكالتصوف وغيره يأتيك بخرافات مبتدعة ليس لها أصل، ويجعل للطلاب حد ما يتجاوزون في السؤال، بينما نحن أهل السنة عندنا السؤال مفتوح في حدود الشريعة. يعني مثلا حتى لو المفتي أفتى بشيء يمكن واحد يقول له سمحت ما الدليل، صح ولا لا؟ حق هذا يقول لك لا اسكت ما تدخل، اللي يرى الشيخ هو الصواب، والذي يفعل الشيخ هو الصواب، وهذه هي الطريقة، تسلك معنا وتغمض عينيك، ويعني كما يقولون المريد بين يدي شيخه كالميت بين يدي المغسل، نسأل الله السلامة والعافية. نعم، فعقيدة السنة والجماعة يدعمها النص الشرعي، يدعمها العقل الصريح والفطرة السليمة، وهنا كلام جميل لابن تيمية رحمه الله كما هو ظاهر. أيضا موافقة الفطرة السليمة، وأشرنا إلى هذا، كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودان أو ينصران مجسان كمثل البهيمة تنتج. وأيضا في بعض الروايات كل مولود يولد على هذه الحنيفية. نعم. نأتي إلى خصال أهل السنة، هذه خصائص عقيدة أهل السنة، هذه خصال أهل السنة أنفسهم، ليس لهم اسم يجمعهم سوى هذا الاسم. أهل السنة لا يجمعهم مكان واحد ولا يخلو منهم زمان، كل من اتبع طريقة النبي عليه الصلاة والسلام فهو سني، سواء كان في الشرق ولا في الغرب ولا في أي جهة. أهل السنة مشتغلون بأبواب الخير كلها، ليس مثل التصوف يعتني، شوف بعض التصوف يعتني بأعمال القلوب والنفس ويترك العبادة والشريعة والأشياء الأخرى، هذا جنوح. أهل السنة والجماعة مشتغلون بأبواب الخير كله. نعم. وعلى خلاف المتكلمين، قد يعتني مثلا بالتكلم والمسائل والفلسفة والجدل وتقريرها، ويغفل من الجانب القلبي والجانب التعبدي.
أهل السنة نمط واحد في باب الاعتقاد كله، منهج واحد متناسق غير مضطرب. أهل السنة أحرص الناس على الاجتماع والائتلاف على خلاف المخالفين. لذلك شوف سبحان الله تجد الخوارج كم فرقة، المعتزلة كم فرقة، الجهمية ليش؟ خلاص لأن الأصول غير متحدة وما عندهم حرص على الاجتماع والائتلاف، ومصادر التلقي مختلفة ومنهج الاستدلال متفاوت، والهوى له دوره والظلم له دوره في حياتهم، فلذلك يعني يحصل ماذا؟ التفرق. أهل السنة أعلم الناس بسنة الرسول عليه السلام وأتباعهم لها، هذا من خصال أهل السنة. يجمعون بين واجب الاتباع وواجب الاجتماع على الأئمة وأهل الحل والعقد من الأمة، يوالون بالحق ويعادون بالحق ويحكمون بالحق، هم أهل الأمر بالمعروف والمنكر، لا يتخلفون عن واجب ولا تزال منهم طائفة أكرم الناس أخلاقا كما ذكر هذا أهل العلم. طيب نأتي نختم بموقف أهل السنة يعني من المخالفين على شيء من الإجمال. أول شيء هذا دائما كتب الاعتقاد ذكروا يعني منهج أهل السنة مع المخالفين، يذكرون حديث التفرق، ستفترق أمتي على 73 فرقة، يذكرون حكم الحديث، مسائل الحديث، أسباب الافتراق، أنواع الافتراق، هذا كله يتكلم عليه أهل الاعتقاد. وغالبا أيضا كذلك أن المصنفين في الفرق وفي الأديان يبدأون أيضا غالبا بهذا الحديث، يعني مثل الفرق بين الفرق للبغدادي وغيره، يبدأون بهذا الحديث وشرحه حديث ايش؟ الافتراق. وإن كان للأسف أكثر المصنفين في الفرق أكثرهم متكلمون، لكن الحمد لله الآن في العصر الحاضر أصبح هناك كتب يعني حديثة ومعاصرة ورسائل يعني في الجامعات تكلمت عن التفرق والافتراق جملة وتفصيلا. مسائل في البدع والابتداع، خطورة الابتداع، استدراك على صاحب الرسالة. اللي يبتدع بدعة في الدين معناها أنه ينتقص النبي عليه الصلاة والسلام، يعني كأنه يقول هذه الأمر فات النبي عليه الصلاة والسلام، فإذا أنا أجئت به استدراك. قال الإمام مالك: من أحدث في هذه الأمة شيئا لم يكن عليه سلفها فقد زعم أن الرسول صلى الله عليه وسلم خان الرسالة، لأن الله يقول: اليوم أكملت لكم دينكم، فما لم يكن يومئذ دينا لا يكون اليوم دينا. والبدعة ضلالة، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ليس هناك بدعة حسنة على الصحيح عند العلم، هذا بدعة حسنة. الحديث من الألفاظ العم: كل بدعة ضلالة. مخالفة الاقتداء، اللي يقع في البدعة يخالف الأمر باقتداء بالنبي عليه الصلاة والسلام، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. الإثم، اللي يقع في بدعة يقع في الإثم. قال صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنة قد أميتت بعدي فإن له من الأجر مثل ما عمل بها من الناس لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن ابتدع بدعة لا ترضي الله ورسوله فإن له مثل إثم من عمل بها، إلى آخر الحديث. الذود عن الحوض، المبتدع يذاد عن الحوض، إنك لا تدري ما أحدث وإيش بعدك، نسأل الله السلامة والعافية. حرمة إيوائه في الحديث، لعن الله من آوى محدثا. البدعة بريد الكفر، سبحان الله. يبدأ الشخص أو تبدأ الفرقة في الابتداع يجر هذه للكفر، وإنما هي إيش؟ وتتبع خطوات الشيطان. ما تجيب التشيع، التعصب لعلي رضي الله عنه، ثم بعدين الغلو في علي وتأليه علي، ثم بعدين تأليه الأئمة والشيوخ والمشايخ، والتصوف كذلك. فيبدأ الابتداع، ثم وذاك في كلام ابن تيمية يأتي معنا هنا ولا في غيره، ذكر رحمه الله أن كل ما ابتعد الناس وجاءت البدع يعني شبرا زادت ذراعا ثم باعا ثم. مقولات في البدع وأهلها، هذه سمات: كل بدعة ضلالة فليس هناك بدعة حسنة، كل ما بعد الناس عن عهد الرسالة قل التمسك بالسنة. سبحان الله، كلما ظهرت بدعة خفيت سنة. ابن مسعود يقول: اقتصاد في سنة خير من اجتهاد في بدعة. البدع الاعتقادية والقولية أسبق في الخروج من البدع العملية، يعني سابقا زمنا. تبدأ البدعة صغيرة ثم تكبر. قال في الحديث: تتجارى بهم إيش؟ تتجارى الأهواء بأهلها فلا تستشرف لها. تتجارى بهم الأهواء، يبدأ الواحد بدعة بعدين خلاص تبدأ يزيد في البدع وتتسع هذه البدعة معه. قد يتاب من المعصية ولا يتاب من البدعة. لماذا؟ لأن أصلا البدعة يتقرب بها صاحبها إلى الله، هو يظن أنها حق ودين، في ذلك يصعب انفصاله عنها. بينما المعصية تجي عند شارب الخمر عارف أنه ماشي خطأ، وأن شرب الخمر مضر وأنه صاحب البدعة إيش؟ يعني يصعب رجوعه عنها إلا من رحم الله عز وجل. لماذا؟ لأنه يظن أنها حق. البدع تعذب أهلها. كيف تعذب أهلها؟ واضح. الآن واحد مثلا بيقوم الليل كله، ما قام النبي عصم الليل كله، هذا تعذيب نفسك. إن لنفسك عليك حق ولزوجك عليك حق وربك عليك حق، هذا غلو.
واحد صام الدهر كله، هذا تعذيب بالنفس. شوف الشيعة الروافض ماذا يفعلون في يوم عاشوراء؟ يلطم ويشقق خدوده وظهره وجلده، تعذيب. البدعة تعذب إيش؟ أهلها، وهذا من عاجل عقاب الله للمبتدعة. البدع طريق التفرق والافتراق. أهل البدع يزينونها للناس ويدلون عليها من الشريعة وينتسبون للسنة. هذه بالها شرح عندها. أهل البدع يزينونها للناس، يحسنون الناس ويدلون عليها من الشريعة، لأن أصلا لو قال هذا بدعة ما حد بيتبعه أصلا، لا بد يشوف له نص شرعي يتعلق به، سواء نص شرعي من الكتاب أو من السنة أو قول للسلف أو بعض حادثة تاريخية يستدل بها حتى تمشي لها عند الناس. وأيضا كذلك ينتسب، ومع هذه ينتسب للسنة. هو مبتدع يقول للسنة، ما يقدر يقول أنا مبتدع، أنا أنتسب للطائفة البدعية الفلانية، لا، ينتسب ماذا؟ إلى السنة. حصرهم للحق في أنفسهم وتجاهلهم لأهل السنة، يبتدعون البدعة ويكفرون من خالفها، تناقضهم واضطرابهم وحيرتهم، الابتداع ثم الخروج على المسلمين أئمتهم. البدع بريد الكفر. أنواع البدع عندنا تقسيمات للبدع في كتب العقائد. نوع البدع من حيث موضوعها أصلية وإضافية. أصلية ليس لها أصل في الشريعة، مثل الطواف بالقبور مثلا، هذه بدعة أصلية. مثل إنكار الأسماء والصفات، هذه بدعة أصلية. تأتي بدعة إضافية أصلها مشروع ولكن زيد في، مثل الذكر الجماعي. الذكر مثلا التجمع للذكر والرقص على الذكر، هذه بدع يعني إضافية. مثلا يذكر الله بأذكار بدعية، أصل الذكر مشروع لكن هذا الذكر اللي أنت أتيت به هذا ذكر بدعي إضافي. أنواعها من حيث متعلقها، هناك بدع قلبية علمية مثل إنكار الأسماء والصفات، تأويلها ما إلى غير ذلك. هناك بدع عملية في العمل. هناك بدع أيضا قولية كالأذكار وغيرها، يعني بعض المتصوف يذكر الله يقول الله الله الله، وبعضهم زاد خاصة الخاص يقول لك هو هذا عنده ذكر يستدل بمقاطع آية، هذا غير صحيح لا شرعا ولا لغة. هناك بدع فعلية وبدع ايش؟ تركية، أنه يفعل شيئا مبتدعا أو يترك شيئا يعني مسنونا. نوع البدع من حيث الحكم، هذا مهم يا مشايخ. نوع البدع من حيث الحكم، هناك بدع كفرية، هناك بدع ايش؟ غير كفرية. هناك بدع يكفر بها صاحبها لأنها يعني خالفت أصلا في العقيدة أو تركت أصلا في العقيدة، واضح؟ مثل الغلو في صاحب القبر ودعاءه من دون الله جل وعلا التعلق به. هناك بدع غير مكفرة، مثل واحد جاب ذكر بدعي مثلا، مثل هيئة ركوع، هيئة سجود في الصلاة، هذه بدع غير مثلا مكفرة. وبعض العلم يضرب مثال بدع غير مكفرة، بدعة مرجئة الفقهاء في الإرجاء. كم باقي معنا يا شيخ من الوقت؟ 9 دقائق و8:30. طيب أي شريحة هذه معنا؟ قربنا إن شاء الله. هذا كلام ابن تيمية رحمه مفهومه يعني مثل ما ذكرنا سابقا، مجموع الفتاوى الجلد الثالث 354. نختم بهذا، نرجع كلام الشيخ ابن تيمية عندنا متسع. قال ابن تيمية: ومما ينبغي أيضا يعرف أن الطوائف المنتسبة إلى متبوعين في أصول الدين والكلام على درجات، منهم من يكون قد خالف السنة في أصول عظيمة، ومنهم من يكون ما خالف السنة في أمور دقيقة، ومن يكون قد رد على غير من الطوائف الذين هم أبعدوا عن السنة منه فيكون محمودا فيما رد. أيضا الشيخ ابن تيمية يتكلم منطق الإنصاف. بعض الأئمة السابقين وإن كان محسوبا على المعتزلة ولا على الأشاعرة يكون له جهود في الرد على الملاحدة والفلاسفة، فابن تيمية يقول لا نغفل هذا الجانب الحسن له الإيجابي، وأيضا كذلك لا نقره على ما ذهب إليه من بدعة، فيثنى عليه بما هو عليه من خير وجهاد لأهل البدع والكفرة والملاحدة، وأيضا كذلك يبين له خطأه في باب الاعتقاد فيما أخطأ فيه إلى غير ذلك يعني من كلامه رحمه الله. طيب نختم. عندنا قواعد منطلقات لأهل السنة. مسألة التكفير، وطبعا البدعة بريد الكفر، عندنا البدعة وعندنا التكفير. عندك النفاق، الفسوق، فسوق كفري، فسوق دون ذلك، فسوق مكفر، فسوق غير مكفر، أو فسوق أكبر، فسوق أصغر. عندك نفاق أكبر، نفاق أصغر، أو نفاق عملي، كذلك ظلم أكبر كفري، ظلم يعني غير كفري وما شابه ذلك، أو ظلم أصغر. هذه تقاسيم. فعندنا هنا قواعد ومنطلقات لأهل السنة والجماعة مسألة التكفير. بعض الناس سبحان الله يعني تجره غيرته أو جهله للتجاوز على المخالف، وهذا غير صحيح. وإنما الحق أن يرد الشرك بالتوحيد والكفر بالإيمان والبدعة بالسنة، ومنطلقات أهل السنة والجماعة. بعض الناس ما تشك في إيمانه، لكن هذا الإيمان القوي عندك والغيرة لدين الله لها
يعني مجالها في الإنكار، في التوجيه، في النصح، كما قال العلم أهل السنة يخطئون ولا يكفرون، بمعنى أنهم يبدأون المخالف بتخطئته، بتخطئة قوله وفعله، واضح، ولا يبادرونه بالحكم بعد، لأن الحكم منزلة أخرى. فلما يعني تثبت عليه شروط التكفير على الشخص المعين، واضح، وتنتفي الموانع، عندما يأتي ماذا؟ التكفير. أهل العلم يفرقون بين الكفر العام والكفر إيش؟ الكفر العام والكفر العموم وكفر إيش؟ المعين. فمن هذا أن الحكم بالكفر لله ورسوله صلى الله عليه وسلم، أن الحكم بالكفر لله ورسوله صلى الله عليه وسلم النص الشرعي، ما يجي واحد يجعل في ذهنه مسائل أن الشخص إذا فعلها كفر، لا، لابد يكون هناك دليل من الشريعة على كفر من فعل هذا وأصل لها، مثل ما يفعل المتكلمون مثل عبد القاهر البغدادي في الفرق بالفرق، جاب أصول المتكلمين وهي أصول كلامية محدثة وكفر من لم يقل بها. هنا هذه مخالفة وغلو، مخالفة إيش وغلو هذا. نعم. فلا تحدث أنت شيئا في ذهنك أو في منهجك وتحاكم الناس عليه، مثل ما فعل الخوارج، جعلوا دار الحرب مقاييس ودار السلم مقاييس ودار الإسلام والإيمان. هذه من أين أتيتم بها؟ أين النصوص الشرعية؟ يجي بعضهم الآن مبتدع متكلم يأتي ببدعة عقدية ثم يحاكم الناس عليها، من قال بها آمن ومن لم يقل بها كفر، هذا خطأ. أيضا تثبت من حدوث قول أو فعل كفر. الإنسان لما يسمع شيئا من الكفر يتثبت. النبي عليه الصلاة والسلام لما نقل له عن حاطب البلتعة ماذا حكم عليه غيابيا؟ استدعاه، قال يا حاطب أنت فعلت كذا وكذا، قال نعم. ما حملك على ذلك يا حاطب؟ قال يا رسول الله كذا وكذا. قال من الرسول داعي أضرب عنق، قال يا عمر مدك على الطاعة البدن فقال قد غفرت لكم. يعني فعندك موازنة وانظروا طبعا، ولا العلم تعليل لفعل حاطب، فشاد التثبت. أيضا أن الكفر في النصوص، يعني بعض الناس الآن مثلا يتكلم واحد من العلماء أو من الدعاة في مسألة يعني جزئية أو فيقول هذه تخالف العقل، نطلق واحد قال هذا عقلاني. لا، ما هذا حكم صعب. ادرس حياته كلها ومنهجه وعقيدته ومؤلفاته ومذهبه، إذا كان فعلا أنه لا يقول إلا بالعقل ويقدم على أساس كتاب السنة ويصادم نصوص الحكم، هذا عقلاني. أما في مسألة معينة جزئية تحكم عليه بالعقلانية كاملة أو بالعلمانية كاملة، هذا يحتاج إلى تثبت ولذلك يا إخوان، لا يعني لما تحكم على الشخص ابن تيمية رحمه الله في حكم على الأشخاص يتكلم ويقدم ويذكر الفضائل والمحامد والسلبيات والإيجابيات ويحرر الشخص ويبين لك منزلته. ولذلك لا تحكم عليه بمقطع واحد أو بلفظ واحد، انظر هذا منهج لي كامل مستوفي، دائما أكرر هذا البدعة وهذا الكفر، دائما أخالف منهج السنة والجماعة، دائما أخالف عقيدة، هذا أنت تستطيع تحكم عليه بأن هذا متكرر وهذا ديدا لي وهذا منهج، على خلاف ما قد يسقط في بعض الناس في بعض الأحوال. أن الكفر في النصوص يطلق رد به كفر مخرج من الملة وكفر دون إيش؟ دون ذلك، هذا يفرق فيها السنة والجماعة. وهناك سياقات في النصوص الشرعية يستطيع البحث من خلالها أن يفرق في النص الشرعي بين الكفر الأكبر والكفر إيش؟ الأصغر. توفر شروط الكفر في الشخص. واحد قال كفر ما عنده علم، ما عنده إرادة، ما عنده اختيار، كان مكرها، هذا ما يحكم عليه بالكفر. انتفاء الموانع، الجهل، التأويل السائغ، غياب العقل، النسيان، الإكراه، الخطأ. قال اللهم أنت ربي اللهم أنت عبدي وأنا ربك. عبارة إيش هذه؟ عبارة ما هي عبارة كبيرة هذه؟ قال أخطأ من شدة الفرح. نعم. قيام الحجة وفهمها، قيام الحجة على إيش؟ على الشخص. التفريق بين القائل والمقولة. زيد من الناس تكلم وبين الفعل والفاعل. زيد من الناس تكلم بكلمة مخالفة، ما نحكم عليه، قلت وقف يا زيد بن عمرو، هذه الكلمة تراها فيها كذا وكذا وهي مخالفة للنص الشرعي والأصل أو هي بدعة، هل تقر ذلك؟ أما أنت ما بنتكلم في كلام، بنتكلم عن مقولة، اعرف أنها مقولة كفرية أو بدعية ونبين لها الدلائل، فإن أقر بها انتقلنا إلى الحديث معه والحكم عليه. ما أقر بها وتبرأ منها وقال والله هذا خطأ ما كان قصدي أو زلة اللسان أو ما كنت مركز، هذا شيء آخر. التفريق بين القائل والمقول والفاعل والفعل، فالقول والفعل يحكم عليهما بالكفر دون القائل والفاعل حتى تقام عليهم الحجة وبتوفر الشروط انتفاء الموانع، مثل التفريق بين التكفير المطلق وتكفير المعين. يعني مثلا بين الرجل والكفر ترك الصلاة، هذا لفظ عام ولا خاص؟ معين؟ عام، يعني من ترك الصلاة كفر. طيب واحد ما صلى معك يوم كامل في المسجد تكفره؟ لا، هذا شخص معين، انظر يمكن عنده ظرف
يمكن يصلي في البيت. طيب وإن كانت صلاته في البيت يعني القول الراجح فتوى العلم أنه يأثم بها والصلاة مع الجماعة واجبة. لكن مثلا يمكن صلى متأخرا، صلى في المسجد الثاني. فالشاهد المقصود يعني بضرب هذا المثل، وإنسان يحث طبعا ما يعني هذا يتساهل، لكن المقصود يعني أنه لا يبادر يعني الشخص ما يعني بالحكم فيفرق بين الحكم العام والحكم ايش المعين. احنا سميناها شيء مشايخ تفرق بين التكفير المطلق والتكفير ايش المعين. أن الإيمان شعب وكذلك الكفر. هناك شعب إيمان. كم باقي معنا يا شيخ؟ 3 دقائق. هناك شعب، ولو كان معنا لوحة تجريبية كان هناك شعب إيمان وشعب كفر. هنا شعب أصلية إيمانية وشعب أصلية كفرية، وشعب دون ذلك إيمانية وشعب دون الكبرى كفرية. الشعب الإيمانية الأصلية يزول الإيمان بزوالها. قال الإيمان بضع وسبعون شعبة أعلاها شهادة لا إله إلا الله. مثل هذا أصل، إذا زالت زال الإيمان. لكن إماطة الأذى عن الطريق والحياة هذه شعب قد يفقدها الإنسان، لكن لا يزول أصل إيمانه ولكن يزول كمال إيمانه. والكفر كذلك، كفر شعب أصلية وشعب دون ذلك. طيب إذا وجدت الشعب الكفرية يخرج الإيمان. لكن الشعب الكفرية الصغرى قد تجتمع مع الإيمان، نعم. والصغرى قد تجتمع مع الكفر. يعني مثلا كافر يتصدق، ما صدق شعب لكنها ما تنفع لأن عنده كفر محبط ومبطل يعني للشغلة. واضح؟ المسلم قد يكون عنده شعبة كفرية صغرى وشعب من نفاق مثلا العملية، واضح، ولكنها لا تخرجه يعني من أصل الإيمان. التورع في إطلاق الكفر على من ظاهره الإسلام إلا بعد ما تقدم من التثبت وتوفر الشروط وانتفاء الموانع، لأنه إذا لم يستحق الشخص المكفر ما أطلق عليه عاد وصف الكفر على قائله في الحديث. العلم بما يترتب على إطلاق الكفر على الشخص من أحكام وعدم الصلاة عليه وعدم قبره في مقابل المسلمين وعدم الإرث فلا يرث ولا يورث وارتفاع الأخوة الإيمان وحقوق المسلمين عنه. هذه كلها مخاطر ينتبه لها الشخص. أن من أظهر لنا الإسلام يعني ما نعرف من ظاهر الإسلام فلنا ظاهره في أحكام الدنيا ونكل باطنه إلى الله ما لم يظهر منه قول أو فعل أو ترك ينقض إسلامه. النبي عليه الصلاة والسلام كان المنافقون وهم المنافقون يصلون خلفه ويحمسون الصحابة على اتباع النبي وهم منافقون. فإذا ظهر قال نحن نعلمهم لا تعلمهم في التوبة. في آية التوبة قال سبحانه ومن أهل المدينة منافقون مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن ماذا نعلمهم. كان النبي يعمل مع الظاهر صلى الله عليه وسلم، لكن لما يخرج يخبر القرآن بأن فلان نافق وخرج منها كذا هنا يأتي حكم النبي صلى الله عليه وسلم. نعم نكتفي بهذا القدر. بقي شيخ معنا من الوقت؟ خلاص انتهينا أو بعد زدنا دقيقتين. وفق الله الجميع. صلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد وصحبه أجمعين.